هاي هاو ار يو everyone، مرحبا بكم معايا فيديو جديد على لاشين ديالي يوتيوب. الا بغات تقاد هاد التليفون غادي ندير لكم فيديو. غنمشي للبحر، غادي نمشي للبحر انا واحد البنت، عزيزه عليا بزاف. يلا تعرفت عليها مؤخرا و زعما وني كيف وني بحال عندنا بزاف ديال زعما ديال لي بوين كومون وداكشي كامل. دونك اتفقنا نمشيو انا وياها للبحر. كيما عرفتو كنهضروا انا وياها ديما في الشط وداكشي. كنا كنتلاقاو في الخدمه اون بارل با بوكو، حيتاش الخدمه ما كنجلسوش نجمعوا ايتو ابخي صافي. يعني فاش كنهضروا انا وياها مره في الشط بحال هكا في انستغرام ولا في واتساب، كندوي انا وياها et il est très gentil et tout زعما ماشي très gentil mais il est pas gentil, il est normal فهمتي. حيت انا شي وحده جونتي ما كنتصاحبش معاها. il est normal فهمتيني، une fille avec un caractère، شخصيتها زوينه et tout. بس واحد لو مايو اللي نورمالمون بغيت نمشي نتصور به avec une jupe عريان من اللور، وغنلبس الصنداله ديال نجي نوريكم الصنداله. لبست هاد الصنداله هادي صافي، كنت شريتها في مروه. الله عرفتي ضربتها بواحد العومه، ولي مي كومون جون افي انفي. عرفتي كنت باغا نعوم هاد العومه، ما يمكنش. الله عرفتي البحر شحال زوين، ما يمكنش. عرفتي عجبني الحال بحال والو نجيو حتى غدا كندير والو، ما كندير والو. اللهم نجيو نتبحروا نشبعوا غير بحر، نشبعوا عومان. الله عرفتي دخلت لداخل واحد الوقيته تخلعت، كيبان ليا الدنيا خاويه. فريمون خفت نبقى جالسه كنعوم بوحدي وداك الشيء. صافي وانا نخرج مي فريمون زوين وفيه المواج. صراحه كيعجبوني انا المواج، كنتلها ما كنبقاش الملل فاش كيكون كالم، كيجيني ممل. اي فوالا دونك y a pas grand chose à vous montrer à part ma gueule. اي فوالا من الصباح وانا كندهن في الكريم وكنتشمش وكنمشي كنعوم، كنرجع كندهن لي كريم كنتشمش وكنمشي كنعوم. regardez mes pieds، الله يحفظكم. كيبانش عرفتي سخونين. تشوط بلاتي نوريكم وجهي. تسنى عرفتي تزنقت. جادور مي فريمون جادور. هادشي كنحماق على البرونزاج. شوفوا ما ترصاش ليا صراحه الطخاص ديال المايو بزاف، مي تحمروا ليا كتيفاتي. شوفوا مي فريمون سا سو فوا لا ديفيرونس. ها غادي نخرج ابري اي جو في بورتي شي حاجه بيضاء باش نتبرونزا، باش نبان ايبان البرونزاج. شوفوا وجهي، شوفوا الحمي. شوفوا لا ميم كولور ديال ضفاري. ماي جاد. شوفوا تشوط، لو فري سونس دو مو ديال تشوط. شو شاري تا هو تشوط. الحاجه الوحيده اللي طرات مزيانه فاش تغونفل عليا وجهي هي مشاو لي ستيرن. لي ستيرن ولاو بيضين بحال ديال ميسي. ايوا يا المشاهدين جالسين ما كنديروا والو. قال لك حكاو الواد اجي نمشيو للبيسين. البيسينات ما كاينينش في اكادير. ايوا واش غنديروا؟ كتباني في نضاضري مكسله. الله جات الشمس تقول بولي طلعوا. عرفتي كاينين بوحدنا في البيسين انا وصاحبتي. عرفتي وجينا جلسنا، شدينا لوطيل يومين قلنا غنجلسوا فيه وغادي نجلسوا ونعيشوا بحال الا كاينين بحال سافرنا لشي قنت ولا اون فا فريمون اوبليي زعما العالم فين كاين. واخا الشرجم ديال لا شومبر كيطلع على واحد القنت هو الحاجه اللي باش معروفه اكادير، باغمي لي شوز باش معروفه اكادير، ولكن سي با غاف.
ودابا لا بيسين غارق وزوين وكيشهي. ما بغيتش انا نفزك شعري اليوم حيت بغيت ندير لكم التصويرات. دونك انايا خاصني حتى نتصور اليوم عاد نتشلبخ فيه غدا، ولكن راه تياتيريني وعرفتي فراسك ملي غادي نفزك شعري وغنعوم ياك في الاخر الا تاتيريت ساره وتلاحيت كنعوم. الا تلاحيت كنعوم فزكتو غادي يوصل لي لغايه تدمع الحال نقول باقي عندي غدا وبعدا فزكتي اليوم. داكشي علاش ما خصنيش نفزكو اليوم. غنتخشى في البوي، نتخشى في الشنبرير. ايوا هذا مكان احنا جالسين باش نصور لكم واحد شويه تشوفوا لا بيسين كيديروا داك الشيء ترونكيل وخاويه الدنيا. شميشه بغينا نتبرونزا وانا عرفتي شوفوا الحمي كيمنبل كيبان لكم الحمي كله منبل. ايوا نمشي نعوم يلا اتو تالوغ. زوين كاين تمايا ما غرقش كيجي كيغرق هنا كاينه 3 متر دو بروف. بيان سور زوين بزاف فريمون ترونكيل. داك سميتو داك تعلم السباحه في 3 ايام بدون معلم، في 48 ساعة بدون معلم فقط بمساندة الشومبرير ديال الحركات واش كدوري بالطبع. واو اخرج برا الشومبرير. واو فين تعلمتي هذا الشيء تبارك الله عليك؟ كنميلو هكا وكنميلو كنطيحوا ما نميلوش لا نميلو ما نطيحوش. صافي تعلمتي معايا السباحه في 48. لازم بدون استاذ. Je suis dans mon jacuzzi, vous êtes dans votre jalousie. باي باي يلا باي باي. فريمون ما غندير والو لوجهي اصلا برونزيه. ملي كنتبرونزا ما كنبغيش نماكي بزاف. غندير شويه ديال الفاغا بوبيير. غارقه بحار سولت عليك الموجة قالت لي حبيبك باقي ما جا. كل 2 دقائق 1 سنتيمتر مسالين حنا اختي اون با الطايم. واش كديري الزين؟ زيانين درت عندنا عزيمه حتى الافينير كديرش ما كاينش كنكون برونزيه. درت ماسكارا ودرت فخاج شويه صافي. ما راش قالي على والو ما كيجينيش انا نكثرو حيت اصلا فون دو تان غيبان بيض وانا غادي نبان سمراء ما كنخرب بحال دوك الشبيض دوك العروسات ديال 96 وجهها بيض وهي بحال الكوكوط ودناها كحلين وما عندها حتى معنى. الدار كديك سوا عرفتي باش تفكر وين على ولا نتفرجوا في قضيه العمر. لا انا تفكرت فاش كنت كندوش وانا نقول لها اليوم الثلاث. لا زعما غدا على غدا انا انت غدا غادي يصير الله ضرب واحد الضو وانا كندير الهايلايت طلع لي الانتعاش مع ميتين. هنايا ومقابلين مع الشرجم كيطلع على واحد البلاصه ديال اكادير ومقابلين كنشوفوا البوليس كيشدوا الناس وكنشوفوا الناس دايزين وداكشي باش نوريكم. تسناو تبعيني. حنا عشري من البالون اسفي الناظور انا بيت القابون ديما معاك مشيتي يا ما ضحكنا يا ما بكيتي. كاين حتى واحد جو سي نمشيو لابيسين. كاين الحساس غيجري عليا وليا دير كيلان. شنو هو كيبان زوين اجي نحلو ونشوفو.
السلام عليكم. ديك خايفه من شي حاجه وما كاين اللي تسوق لك. اوه الجو جميل. جلو ها يو قلت لك يو وي درتي الفانت يا اجي نجلسو في الكراسه. كاين شي حد لوحيني نطيح على غفله. ايوا يا المشاهدين كما كتشوفوا معنا الجو زوين. ايوا حنا خايبين حنا ما مزيانينش. ايوا صافي هذا مكان. اش غادي نقول لكم؟ واحد العومه دابا عرفتي كي دايره طيح دير بجد ريحه الكلور. الله احساس جديد بقلبك بيزيد بتحسه كلمه. ني داكشي فريشك لا كريم فريش. قالت لها لا كريم فريشك. علاش انا ما لاباسش عليا باش نبقى نجي ديما هنايا؟ سكن انا اصلا في لوطيل، بقى ساكنه في لوطيل. انا جيم بيان نسكن في اوطيل حياتي كامله. بقى شي واحد كيجي كيغسل ليا وكيجمع ليا، بقى ناكل في الريستو. تري بيان كوزومين تري تشاتشور. ظلمناهم ظريفين خطيب المظريفين. جينا نفطروا. هي جو بونس قياس كتعبي في الماكله. لا عندناني ما فيني نبقى واقفه تما. هي اكزاكتومون. حيت الزبده مازالت لا ريغور. ما داك العسل وداك البارح كنهضر معاك وانتي ناعسه. قلت لك مع شفتك هي 6 الله لا بغيت ندير ريفاي خفت الناس. جافي لامبريسيون كو غادي الناس انا وياك غادي دينا الناس. لا باسكو زعما الناس بكري. لا جي دورانج لا ولا باردون. جي دو كاروت جي دو بيتراب لا انا لو دورانج. لي بواسون شو اشنو كاين؟ كلشي كابوتشينو شوكولا شو قهوه حليب قهوه بحدا ليبتون اعطيني حليب سخون اعطيني تاع لامونط انايا هو الاول بعد عاد ناخذ قهوه من بعد. كافي اولي. تليفوني شقنت. كيفاش؟ شنو نقول ليه؟ داكشي قريتو انا في السيت نورمالمون. قريتو في السيت نورمالمون. كان دابا بواحد الله يسدو عليه. Let's go to the beach, let's go get away. Hey, say. وي انا كنسحب راسي واش انا بوحدي اللي كاينه في الوطيل. واقيلا راه بوحدي اللي كاينه اصلا. لا شوف كاين واحد البيرسون. لا هنايا. بغيت نجلس انا حدات شي قمقوم. ما مي alors on s'en fait loin d'ici on y va. فين غادي نمشيو؟ سكسي رافيني السلام عليكم. لاباس الحمد لله.
ماشي شمشعه ماشي مشكل. حتى هاد الشعر كيبرونزي. انا باقا تنفكر في واحد الحاجه، اشنا هو هذاك لوطيل، اشنا هذيك لاك لو لاك اللي قال لك لوطيل فيو كومباني قال لك سور لو لاك هذاك النهير. ما عنديش سوارت انايا، انت اللي سديتي الباب. سمحي لينا اختي، قيله راه غيكون خصنا نلقاوه اصلا. ها هو صافي، شكرا لا خطيك. رجليك الا احنا جينا دخلنا لا شامبر. اوه شي دري طويل زوين. دخلت للدار. I hate this moment of life when I need to come back home. علاش اللحظات الزوينات غير كيساليو؟ بغيت نعرف وانا كي وليت عرفتي راه مني فقت وانا في لابيسين ما خرجتش منه. عرفتي راه 3 ايام وانا كنعوم، 3 ايام وانا في الماء ما خرجتش من الماء. ايوا دابا نمشيو ندوشو نغسلو هاد الحاله هادي. شوني كتزندرت جادور. خاصني غندهن لحمي باش ما يضرنيش عاوتاني. عنقي ما بغاش يتبرونزا مي سي با غروف سي با غروف اي فوالا. يلا دوشت دابا. الله بغيت نجلس واحد شويه ونحس بالدوش ونرتاح واحد 5 دقائق ونوض نجمع الدار. عرفتي فريمون حالتها. اوغوزمون خويت بعدا السيكان افيكتيفمون درتو ما عكستش عليه دغيا فيت في رق خويت جوج سيكان. عافاكم يديا معايا بحال ما عرفت فين غنمشي. ديما انا خصني نمشي ندي معايا الشراوط باش نتصوروا 7000 مايو 60000 فوطه و86000 لبسه. ما فهمتش تروسه ديال لي زاكسيسوار ديا معايا تروس. دابا انا ما تنعرفش اش غنلبس كنقول ندي معايا وصافي. صافي جاني واحد الميساج. المهم anyway غادي نمشي دابا غادي نجمع الدار هي الاولى. هذيك الساعه نشوف اش غادي ندير. الله الراحه. كوم دابيتود ما سديتش لا فيديو. ظهري كياكلني. كوم دابيتود ما سديتش لا فيديو ما قلت لكمش لا بسلامه لا حتى شي حاجه. داكشي علاش بغيت ندير لكم هاد الاوترو هادي دابا. بغيت نقول لكم ميرسي بوكو الا تفرجتوا حتى لهنا. درت لكم فيديو طويله بور دو ريزون. الاولى حيت شحال من واحد كيطلبني كيقول لي بقاي ديري لنا لي فيديو طوال اكسيتيرا دونك حاولت ما نديرش المونتاج بزاف اي تو. دونك خليت لا فيديو فريمون فيها كاع تقريبا الفوتج كاملين ما نقصت والو. حيت غير هكا شي لقطات الا مثلا حيت انا عارفيني فمي وما يجيب كنبدا كنخص كندوي. دونك كنحيد دوك اللقطات عاوتاني باش ما نبانش عاوتاني ما نكثرش. اون بلوس شي لقطات اللي كنت كيبان مثلا كنبان لابسه المايو بزاف ولا شي حاجه كنحيدها وصافي. دونك صافي هذا مكان. لا دوزيام ريزون علاش
طولت لا فيديو باسكو غادي نغبر واحد شويه على يوتيوب، غادي نمشي عند لي بارون، دونك اوتوماتيكمون ما غاديش يكون عندي تما، ما كاينش عندي الويفي اي جو سي با واش نقدر نبارطاجي لكم شي فيديو ولا لا. جو في فيغ دو مون ميو. الا خدمت ليا الكونيكسيون تما فريمون حقيره فريمون هكا ستوري سامبل ما كتبغيش تبارطاجي ليا حتى كنطلع لواحد القنت عاد كنقدر نبارطاجي لي ستوري، دونك اوتوماتيكمون جو بونس با واش غادي نقدر نفيلمي لكم، يعني غنغبر عليكم واحد شويه مي جو برومي انني واخا غبرت غادي ندير لكم او نفيلمي لكم تما كاع داكشي اللي غادي ندير. الا غبرت عليكم واحد شويه ما تقلقوش عليا، جو سوي فريمون ديزولي. حاولت والله الا عرفتي فريمون راه حاولت انني كل سيمانه نحاول انا كنلوح لكم اون فيديو باش ما نغبرش عليكم في يوتيوب، مي دابا جو سوي فريمون ديزولي. مي ان شاء الله فاش نجي نحاول ندير لكم بحال قلتو نغاترابي لو روتار. دونك سيتي جوست سا، je voulais juste vous dire ça. نقول لكم تهلاو في راسكم ونقول لكم واش راكم مبروكه قرب عيد الكبير اي فوالا. دونك ميرسي بوكو الا تفرجتوا حتى لهنايا، واللي ما كتعجبوش الفيديو طويله سي با غراف، واللي بغى يتابونا مرحبا بيه، واللي ما بغاش يتابونا ما يتابوناش حياتكم هذيك، ديروا اللي بغيتو. مرحبا بكم عندي. جو في بلان بيزو، على بروشين فيديو، باي.